بسم الله. اهلا بكم حبايبي في حلقة جديدة وريفيو جديد. اهلا بالمتابعات الوفيات لقناة معلومة علشانك. لو اول مرة تشوفوني فاشتركوا حالا في القناة عشان يوصل لكم مني جديد الفيديوهات. هكلمكم النهاردة عن اقوى او اشهر اقراص على الاطلاق، معروفة جدا منذ زمن، يعني من الاباء والاجداد. اشهر الادوية اللي بتحتوي على الاسبرين وهو اقراص الريفو. اكيد مفيش حد فينا الا استعمله. في كتير كمان بقوا يستخدموه مش بس كدواء، ده كمان بقوا يستخدموه كماسكات ووصفات عشان حبوب والحاجات دي. فحاولك النهارده السر وراه ان هو معروف قوي كده واستعمالاته كتيرة جدا جدا جدا. سعره كمان يعني رخيص قوي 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 قوي، مقارنة بقى بالأدوية الموجودة واللي سعرها ارتفع بشكل باهظ الثمن. موجود متوفر في كل الصيدليات، سهل الحصول عليه. مفيش بيت حرفيا الا موجود فيه الريفو. ريفو بيستخدم لتسكين الألم، الصداع، آلام الأسنان، آلام الروماتيزم. ليه كتير كتير من الاستخدامات، لأنه بيزود من سيولة الدم. كمان حاجة عرفتها في الآونة الأخيرة، معلومة يمكن فرقت معايا كتير جدا، واكيد اللي هيسمعني هيفرق معاه. ممكن تنقذ حياة شخص حرفيا بحبة من الاسبرين، تنقذه من الحياة الى الموت. الفترة الاخيرة الله يرحمه دكتور كابتن احمد رفعت اللي مات وهو بيلعب تمارين رياضية او بيلعب ماتش حاجة زي كده بسبب مشكلة في القلب. فطلعت الاطباء بقى بتتكلم على المشكلة دي، وقالوا قد ايه انت ممكن بحبة اسبرين تنقذ حياة حد حرفيا، من ترجعه تاني من الموت الى الحياة. طبعا ربنا هو اللي بيرجع الميت للحياة، ولكن انت ممكن تساعد في انقاذ شخص بطريقة او باخرى. ازاي هننقذ شخص بالاسبرين؟ هو ده حلقة النهاردة. بصوا، اول حاجة لو وقع قدامك شخص، اي شخص مشي قدامك في السكة، لاحظت ان هو اغمى عليه فجأة مثلا، وانتي ما تعرفوش حالته الصحية ولا تعرفي عنده مشاكل ايه ولا فجأة وقع كده قدامك اغمى عليه مثلا، شاف دم، شاف حاجة صعبة ما استوعبهاش، فنزل طب كده ساكت، وقلبه بدأ يدق جامد او صدره بدأ يرفرف. فهتعملي ايه؟ هتبدأي تحطي الاسبرين، في حبة من الاسبرين في بقه. طيب هل ده غلط؟ لا، ده مش غلط. في كل الاحوال هو يعمل على سيولة الدم، ف ده هيساعد في تدفق الدم على ما فهمت من الدكتور اللي كان بيتكلم. فده ممكن ينقذ حياة بني آدم. او لو شخص وقع، فنبدأ اول حاجة او داخ او ما كانش فايق، فاول حاجة بنعملها ان احنا ما بنقعدوش، بننيمه وبنبدأ نرفع رجله لفوق. ده بيساعد ان الدم موجود في الرجل يبدأ يتضخ الى القلب، يبدأ يتضخ الى العقل، فيبدأ العقل يبدأ يشتغل تاني. خطر جدا ان احنا نقعد اي شخص فاقد الوعي، نقعده، لان الدم بينزل من الدماغ للرجل، فبالتالي بيحصل كمان حالة من الجلطات وحالات من المشاكل الكبيرة. فحبة من الاسبرين بتنقذ حياة حرفيا اي شخص. ومش معنى كده ان احنا نكتفي بهذا الامر، لا، لازم طبعا بعد ما يفوق او وهو كده ياخد على طول نروح بيه لاقرب دكتور، او نلحق بقى نعمله الاسعافات الاوليه. فمن اهم واشهر الحاجات اللي بتستخدم فيها الريفو، اول حاجه بيخفف من اعراض الحمى الروماتيزميه، بيسكن من اعراض كتيره بقى، بيحمي من تكون الجلطات زي ما قلت لكم، السكتات الدماغيه. انا اعرف صيادله كده بياخدوه، يعني بياخدوه كده بدون اي وصفة طبية. انا مش عارفة ده صح ولا غلط، بس سألت طبيب او صيدلي قال لي ان ده شيء عادي، ومفروض كل شخص فينا بياخد الاسبرين او في ادوية اخرى يعني بدائل ليه. دي بتقلل من احتمالية جلطات، انه بيزود من سيولة الدم، فبالتالي بيمنع تكون الجلطات. الوقاية من احتشاء عضلة القلب زي ما حصل مع دكتور مع كابتن احمد رفعت رحمة الله عليه. فبتعدد مزايا الريفو. اول حاجة سعره اقتصادي على قد الايد، موجود في كل الصيدليات، سهل الحصول عليه، مسكن للآلام، خافض للحرارة،
بيخفف من آلام الصداع والصداع النصفي، بيفيد في تسكين آلام الأسنان واللثة وإجراءات الأسنان اللي بتكون مزعجة، مسكن لآلام المفاصل، آلام الروماتيزم، التهاب المفاصل الروماتيد، بيستخدم مع مرضى القلب لمنع تكرار نوبات الذبحة الصدرية، وبيحمي عضلات القلب من التلف. بينصح بيه بعد العمليات الجراحية عشان يقلل خطر انسداد الشريان التاجي وخطر الإصابة بالسكتات الدماغية. فيعني متعدد الاستخدام، وزي ما قلنا هو مسكن مش علاج فعال، هو بس مسكن وبرضه في نفس الوقت بيقي او بيحمي من تكون الجلطات او السكتات الدماغية او يعني بيعمل زي سيولة ان الدم يبدأ يتدفق للقلب، يبدأ يتدفق للعقل، فيمنع انسداد الشرايين لو هيحصل لا قدر الله جلطة. بتختلف الجرعة حسب الحالة، والطبيب وحده فقط هو اللي بيحدد الجرعة بناء على الحالة الصحية وعلى حسب المشكلة اللي احنا بنعاني منها. بيتم تناول الدواء مع الطعام او بعد الاكل مباشرة مع كمية كافية من المية، فعشان نحمي او نتجنب حدوث قرح او اضطرابات في الجهاز الهضمي، خصوصا لو احنا بنتناوله بشكل مستمر. الجرعة الزيادة يعني تعتبر من أخطر الأخطاء، هي تناول جرعات زيادة من أقراص ريفو لتسكين الألم بشكل أسرع، لأنه قد تسبب الجرعة الزيادة في بعض الأعراض زي طنين في الأذن، مشاكل في السمع، شعور بالغثيان أو القيء، جفاف في الفم أو زيادة ضربات القلب، لأن انتي بتضخي كمية كبيرة جدا أو الدم بيسيل بكمية كبيرة جدا، فده بيحصل مشكلة أكتر مع القلب. نستخدمه في حالة النزيف للأطفال أقل من 16 سنة أو حاجة زي كده، الأشخاص اللي بيعانوا من التهاب رئوي أو مرض الربو، أو يحذر في حالات فضل عضلة القلب أو مرضى الكلى أو الكبد، أو الناس اللي عندهم أمراض تجلط الدم وانخفاض الصفائح الدموية. بلاش يستعمل مع مرضى أنيميا الفول، لأنه بيزود من احتمالية تكسر كرات الدم الحمراء. يمنع الاستخدام في حالات قرح الجهاز الهضمي، وبالتالي لتجنب حدوث نزيف داخلي في الجهاز الهضمي. وبلاش نستخدمه لفترة طويلة دون استشارة طبيب. مكتوب عليه زي ما انتم شايفين ان الجرعة عادة بتكون من مرة الى 3 أقراص في اليوم بحد اقصى، بلاش نستعمله اكتر من كده الا تحت رؤية طبيب. علاجات كتير بقى بيعالجها، فعشان كده هو يعتبر من اشهر الادوية مش بس في مصر، ده كمان في الوطن العربي. لايكاتك الحلوة، حطي لايك على اللايك مش هتخسري حاجة، واعملي شير للفيديو، انشريه مع اصحابك، عيلتك، معارفك، كل اللي تعرفيهم، وانشريه على صفحتك الخاصة على الفيسبوك. شير الفيديو في كل جروبات الوطن العربي لكي تعم الفائدة. الفيديوهات السابقة لو متفرجتوش عليها هي دلوقتي موجودة، تقدروا تشوفوها على الشاشة، واشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش. مستنية كل ارائكم وتجاربكم، لو استعملتوا الريفو اكتبوا لنا تجاربكم الحلوة، واشوفكم في حلقة جديدة.